غيكون على الحمام. البارح درت لكم فيديو اخوتي ديال الحمام، واليوم غندير لكم فيديو. اليوم اخوتي رجعوا لي الحمام كما شفتوا الفيديو ديال البارح. اخوتي درت لكم فيديو على الحمام، ولعتكم في الحمام. يلا اول نهار ديال الحمام، واليوم اخوتي تجاوزوا كي داروا لها، ما عرفت اخوتي كيفاش داروا لها. بداو كيتجاوزوا هنا. نخليكم اخوتي مع المقطع. في الصباح لحت لهم الماكلة وتواكلوا، وفي العشية دابا انا كنصور لكم دابا في العشية فيديو. ودابا اخوتي خليكم على المقطع ديالهم هما كيتواكلوا. كما شفتوا مقطع هما كيتواكلوا، ودابا غنخليكم مقطع اخير. وخويا او اختي ما تنساش like و subscribe تابونا عندنا. يعني دابا خليكم على المقطع الاخير، يلا peace عليكم. انا خوتي دابا فرحان حيت تتجاوزوا ليا، وتشوفوا دابا الذكر اخوتي كانوا على النتوه نزلوا كيجي عليها. لا بيس عليكم.